يا خبر. طبعا. إلى هذا الحد الشبه بينك وبين الأستاذ عادل إمام. إيه ده أنا حاسس إنه يعني مثلا أخوك مثلا. والله ده بتاع ربنا يعني، ده شيء أنا ماليش يد فيه وربنا. أنا أهلا بيك. تخيل كده تكون فنان موهوب وحلم حياتك إن أنت تمثل وتبقى مشهور وكل المنتجين تجري وراك علشان تطلع في أفلامهم. طيب تخيل كل مرة تطلع فيها على المسرح أو تظهر على الشاشة الناس تفتكرك شخص تاني. طب تخيل كده إنك تمشي في الشارع وفجأة تلاقي الناس بتبصلك ويجروا عليك ويقولوا لك أيوة ده هو، وتكون شبه واحد تاني خالص. لا، ومش أي شبه، ده الزعيم عادل إمام بنفسه. تخيل إزاي ممكن الشبه الكبير ده يكون نعمة ونقمة في نفس الوقت، يكون سبب في نجاحك وفي نفس الوقت سبب في مشاكلك. تخيل تكون مكان نصر حماد، تحاول تصنع لنفسك اسم في عالم الفن، لكن كل مرة الناس يشوفوا الزعيم عادل إمام. يا ترى الشبه ده كان مفتاح نجاح لنصر حماد ولا كان السبب في اختفائه؟ وهل فعلا كان لعادل إمام دور في ابتعاده عن الأضواء وإنه يسيب البلد؟ لو أول مرة تشوفنا خليك معانا، لأن حكاياتنا مش زي أي حكاية. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل علامة الجرس علشان يوصلك كل جديد وما يفوتكش أي حاجة. ويلا نكمل الفيديو سوا ونعرف مين هو نصر حماد. الزعيم عادل إمام أسطورة الكوميديا المصرية وأيقونة من أيقونات السينما والتلفزيون في العالم العربي، اللي قدر يحفر اسمه بحروف من ذهب في قلوب جمهوره. بس احنا النهاردة مش هنتكلم عن عادل إمام، احنا هنتكلم عن ظل الزعيم الفنان نصر حماد. كتير ما يعرفوش اسمه، بس أول لما تشوفه هتعرفه على طول. مين بقى نصر حماد وإيه حكايته؟ يوم 25 أكتوبر 1958 اتولد نصر حماد لأسرة بسيطة، ولما كبر شوية كعادة أي طفل اتعلق بالأفلام والمسرحيات والمسلسلات، وحلم إنه يبقى ممثل، وإن حد يديله فرصة واحدة بس، وتجيله الفرصة فعلا، ويشوفه المخرج إبراهيم عفيفي وياخده معاه في دور صغير في فيلم القرش سنة 1981 مع نادية الجندي وحسين فهمي وشويكار، وده كان أول ظهور ليه في عالم التمثيل. مشاهد لا تتعدى الثواني كانت بداية نصر حماد، وبدأ يطلع في أدوار بسيطة، كومبارس موهوب يعني. تقدر تقول إنه كان مشروع ممثل كوميدي، بس الحلو ما يكملش. يشاء القدر إن يكون ليه في الحياة شبيه، ومش أي شبيه، ده نجم كبير ومعروف وهو عادل إمام. لأ، ومش شبه الزعيم في الشكل بس، ده كمان في نفس نبرة الصوت والحركات وطريقة الكلام. نصر حماد استغل الشبه ده لصالحه، أو نقدر نقول المنتجين هم اللي استغلوه. في أواخر الثمانينات والتسعينات كان في ما يعرف بأفلام المقاولات، والمصطلح ده كان بيتقال على الأفلام اللي كان الغرض منها الربح المادي فقط، ولا بتهتم بحبكة فنية ولا ترابط في الأحداث ولا أي حاجة ليها علاقة بالسينما. والمنتجين طبعا كانوا بيروحوا لنصر حماد علشان الشبه الكبير بينه وبين عادل إمام، وإنهم يخدعوا الجمهور اللي هيشوف الفيلم بإنه هيشوف الزعيم. تخيل نصر حماد في الفترة دي في السنة الواحدة كان بيمثل ما بين 4 و5 أفلام وممكن أكتر كمان. يعني عندك مثلا سنة 84 نصر ظهر في 7 أفلام، وأقولهم لك بالترتيب: كله تمام، قمر الليل، سمورة والبنت الأمورة، إنهم يقتلون الشرفاء، الفرن، ألعاب ممنوعة، الانتقام لرجب. تخيل 7 أفلام، وده في سنة واحدة، وده في السينما بس. وجنب الأفلام بقى كان في مسرحيات ومسلسلات. على سبيل المثال وليس الحصر، نصر شارك في مسرحيات زي جوز وموز، الساهي واللومانجي، امشي عدل، هالة حبيبتي، البلدوزر، عبده يتحدى رامبو. والمسلسلات بقى: الزوجة أول من يعلم، اللي معاه قرش، نقطة تحول، أحلام في الهوا، العودة، عش الزوجية. فمرة المذيع مفيد فوزي شاف نصر حماد وتعجب من الشبه الرهيب اللي بينه وبين عادل إمام، وسأله وقال له: إزاي الشبه الكبير اللي بينك وبين عادل إمام ده؟ أنا حاسس إنه هو أخوك. ورد عليه نصر وقال له: والله ده بتاع ربنا، ده شيء أنا ماليش يد فيه. في عالم الفن وخصوصا لما نتكلم عن نجوم كبار زي عادل إمام، في حاجات كده لازم نحطها في الحسبان. ما ينفعش يبقى في 2 على الساحة بنفس الحجم والشهرة. ليه بقى؟ لأن الجمهور بيتعطش يشوف نجمه المفضل على فترات، يعني مش في السنة الواحدة يشوفه في أكتر من 15 عمل ما بين السينما والمسرح والتلفزيون. ولما يبقى في حد شبه عادل إمام دلوقتي، ده ممكن يخلي الناس تحس إن وجود الزعيم بقى عادي،
وده طبعا هيحرق من نجم الزعيم ويقلل من بريقه. يعني ببساطة وجود شبيه لعادل إمام ممكن يخلي الجمهور يتلخبط، ولما يشوف الشبيه ساعتها هيقل لهفته وشوقه لما يجي يشوف الزعيم الحقيقي. ده طبعا غير إن أي حاجة هيعملها نصر حماد هتنسب للزعيم، وده هيعرضه لكتير من الشائعات، وده بالإضافة للأدوار السينمائية. يعني لو رفض الزعيم عادل إمام أحد الأدوار المعروضة عليه، وتخيل ساعتها تتعرض على شبيهه نصر حماد، أكيد مش هيرفض، وساعتها هتكون ضربة قاضية للزعيم. نصر ما كانش هياخد نفس أجر عادل إمام ولا هيفرض شروطه على المنتجين. في أواخر التسعينات الطلب على نصر حماد بقى ضعيف جدا، لحد ما اختفى عن الساحة الفنية ومن مصر كمان، وما بقاش حد يسمع عنه أي حاجة. وقتها طلعت إشاعات إن السبب في الاختفاء ده هو عادل إمام نفسه، وإنه كان بيقنع المنتجين إنهم ما يجيبوش نصر حماد في أي دور حتى لو كان كومبارس. واتقال كمان إن عادل إمام جابه واداله مبلغ مالي كبير وقال له سافر وروح أي دولة عربية وابدأ هناك وابعد عن مصر خالص. بس نصر حماد ما اختفاش وما بعدش عن الفن، هو سافر الخليج وفضل يتنقل ما بين دول الإمارات وقطر والكويت. الجمهور الخليجي حبه، وده لنفس الشيء برضه إنه هو شبه عادل إمام. ومن الأعمال اللي قدمها في الخليج زمن لول، مفتاح القفل، علاء الدين، اسمع وشوف، البطران. نصر في حوار ليه مع جريدة إماراتية لما اتسأل عن عودته للمشاركة في أعمال فنية بمصر، رد قال أنا مهتم بعملي في دولة الإمارات وسعيد بوجودي هنا، وكل طموحي إن أفضل أقدم أعمال ترضي الجمهور العربي كله. وبعد الحوار ده بسنة ظهر نصر في برنامج مقالب، ولما اتسأل عن عادل إمام قال والله يعني أقول لك حاجة، المسألة أنا يعني هقول إيه، ما أنا معرفش أقول حاجة في الموضوع ده بالتحديد. أنا كويس وكله كويس وأنا ماليش يد في حاجة، وكل شيء بيحصل للبني آدم من عند الله. وبعدها بفترة قال أستاذ عادل إمام أنا أحبه وهو يعلم أني أحبه من كل قلبي. وفي الآخر قال أنا محبش أتكلم على حد ولا حد يتكلم عليا. وكانت آخر الأعمال اللي شارك فيها نصر حماد المسلسل الإماراتي أهل الدار، وده كان في سنة 2023، وحاليا هو عايش مع أسرته في دولة الإمارات. الأسئلة اللي كانت دايما بتدور حوالين نصر حماد كانت كتيرة. هل الزعيم كان ليه دور في اختفائه؟ هل فعلا كان وجوده خطر على بريق الزعيم؟ الحقيقة إن نصر بالرغم من كل الكلام اللي اتقال عنه فضل يشتغل في الفن بطريقته الخاصة، ولقى نجاحه في أماكن تانية بعيدة عن مصر. ودي كانت حكاية نصر حماد، الفنان اللي الشبه بينه وبين الزعيم عادل إمام كان سلاح ذو حدين، نعمة وسبب في نجاحه السريع، لكن في نفس الوقت نقمة ولقى نفسه عايش في ظل الزعيم، والناس مش قادرة تشوفه إلا كنسخة تانية من عادل إمام. وفي الآخر نصر حماد قدر يثبت إنه فنان بطبيعته، حتى لو اضطر يبعد ويكمل مشواره في الخليج، واللي لقى فيه ترحيب وحب كبير من الجمهور. نصر حماد اختار إنه يركز على مبادئه ويقدم فن راقي بعيد عن أي ضغوط أو شائعات. يا ترى إيه رأيكم في حكاية نصر حماد؟ هل تفتكروا إن الشبه كان نعمة ولا نقمة؟ وفي النهاية مهم نعرف إن كل فنان ليه رحلته الخاصة، كل واحد فينا عنده طريقه، ونصر حماد اختار طريقه وفضل مكمل فيه. لو انت فاكر مشهد أو دور لنصر حماد شاركنا بيه في التعليقات، واكتب لنا عن نجوم منسيين تحب إن احنا نتكلم عنهم. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو، لكن المتعة ما انتهتش هنا، عندنا فيديوهات تانية لنجوم عاشوا في الظل وآن الأوان نعرف حكايتهم. وما تنساش تشترك في القناة وتفعل علامة الجرس علشان يوصلك كل جديد وتكون دايما جوه الحكاية. سلام.